مشاهير يخفون أسرار مرضهم. بيسان إسماعيل مريضة بمشاكل بالأمعاء، وهذا الشيء بيسبب نفخة وتغيرات بشكل جسمها. انعرضت بسبب هالموضوع لتنمر كبير من الناس، واضطرت تطلع وتحكي الحقيقة وتوضح إنه اللي عم يصير معها سببه المرض، مو بإيدها ولا مثل ما البعض كان يفكر. نارين بيوتي مريضة بمشكلة صحية بالدماغ، وبعد ما كانت تعاني من وجع قوي ومستمر براسها راحت تعمل فحوصات واكتشفوا وجود 3 نقاط بدماغها، وهذا الخبر كان صادم إلها وللجمهور، خاصة إنه وجع الراس كان أول عرض. لانا محمد مريضة بفقر الدم ونقص الحديد، ودخلت المستشفى بسبب التعب والإرهاق الشديد، ومرت بفترة صعبة صحياً لحد ما بلشت تتحسن. نور ستارز مريضة بحالة تعب وضغط نفسي كبير، وانقلت على المستشفى، وبعدها صرحت إنه السبب هو الضغط المستمر والإرهاق النفسي اللي عايشته بسبب الشغل والحياة السريعة. برأيك الشهرة بتخفي وجع المشاهير ولا بتزيد ضغطهم؟